مرضى السكر لازم يتوخوا الحذر جدا وهم بيتناولوا اي دواء شرب. على فكره مش شرط ادويه انسعال فقط، علشان السيرب او دواء الشرب في تركيبته الصيدلانيه اصلا بيكون داخل فيه سكريات. فلازم لو انا مريض سكر ورحت لاي دكتور، على فكره مش تخصص صدريه فقط، لازم اقول له ان انا مريض سكر على فكره. عشان كده اي دكتور بتروح له بيسالك انت مريض ضغط او سكر، عشان لو انا مريض سكر هيتجه في الروشته بتاعته الى ادويه خاليه من السكر، ودي بتبقى ادويه مخصصه بس، مش اي دواء بيكون خالي من السكر. فارجوك توخى الحذر في النقطه دي بالذات.